شوفي شوفي يا مرا، فرنسا كلاهم البق، والله ما خلى فيهم والو. لطيف يا راجل لطيف، بسم الله الرحمن الرحيم. شوف يا راجل، انا نقولها لك، راهو يدخل البق لداري، راني دقيقة ما نزيدهاش في الدار، نروح ونخليكم. صافي يا مرا، لا قدر الله ودخل عندنا البق هنا للدار، تسمحي في راجلك، تسمحي في ولادك. باينة هذه يا راجل، باينة، ولادي ما نخليهمش نديهم معايا. انا ماشي ما بنادم، سما انا ماشي بنادم انا. امرأة يا اخي، تفهمنا عليها هذيك، يديتك بعد تفهمنا عليها، احنا مع بعضنا في الحلوة وفي المرة. امرأة باينة راجل، هذه باينة في الحلوة، راني معاك، متفاهمين عليها هذه، بصح البق ما تفاهمناش عليها، راهو يحضر البق راك تنساني، انا راني ما نكونش انا في الدار. A few moments later. بق كلانا، بق كلانا، بق كلانا، بق كلانا، بق. الحمد لله يا ربي. ما فهمتش، يا راني حاسة واحد الإحساس في القارب العاجل راح يدخل لنا البق للدار وما نعرف. بيجي بالخير. كابتي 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 راهي واجدة، غير يدخل البق نهزها ندي مشموش ونروح، حتى سمير نخليه له. A few moments later. شوف بابا، راني درت واحد l'affaire هايلة، فهمت انا واحد السيد هو يجيب لي القش وانا نبيع، جاب لي القش من الخارج، سلعه هايلة، سومه هايلة، qualité هايلة. شوف الله يبارك وليدي العزيز، الله يبارك، سلعه تاع الخارج، سلعه مليحة، سومه مليحة. اعطيني تراه نشوف السلعة اللي كنت تهضر عليها. الله يبارك، نسقسيك طفل، ما قالكش السلعة هذه واش من دولة في الخارج؟ من فرنسا بابا، من فرنسا. قال لي ماليه شبعانين دراهم، قال لي يشريو القش يلبسوه نهار نهارين ويطيشوه، قال لي انا نلمهم ونجي هنا للجزائر ونبيع نريقل لولاد بلادي بالسومه. قال لي من فرنسا. بابا وش بيك تحك في روحك يا بابا؟ وش كاين يا بابا؟ بابا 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 وش بيك يا راجل؟ سمير وش بيكم تحكوا في رواحكم؟ ما تقولوليش دخل البق للدار برك. ما فهمتش يا ماما، جبت واحد السلعة، باع لي واحد الراجل واحد القش، قال لي السلعة تاع فرنسا هذه، قال لي ماليه ما حبوش يلبسوهم، قال لي ذيك السومة سومة رخيصة، قال لي وانا جبتهم هنا شافهم بابا. ما فهمتش، ما فهمتش يا ماما، ما فهمتش. مشموش جيب الكابة وارواح، الهربة تسلك.